okay، محاولة رقم 2. حنجي هون. هلا بيقتلوني البوتات مثل العادة. ان شاء الله ما يكون في بوتات بهالمنطقة. نعمل ليش noob بهالالعاب ولا؟ ايه يلا. يلا بعيون ربك اعطينا شي منيح. عرفت شي منيح، بدي شو اكتب 40 comment. خروطي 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 على الاخر هي. ايه فهمنا خي، وحياة اختي بعرفنا. ايوه خي شو عملت لكم انا؟ اطلع تعال هون، من هون عم يجي. لك أنا شو معي، لكني شو معي شي برش أنا. يا بيي هذا شنو؟ الغدر وما أدراك ما الغدر. كلنا هوا. شوفوا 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 نهاية الغدار شو بده يكون فيه. وين جاي من هون الأخ؟ أيوة أنا يلا شي كتير قوي يعني، كتير قوي، أقوى واحد. يلا.